بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اليوم إن شاء الله الفرض الثاني، فرض مقترح في اللغة الفرنسية للسنة الثالثة متوسط. إذا راح نواصلوا مع لا بغيف. لا بغيف يعني لابد أن التلاميذ يكونوا عارفين ما هي أهم الدروس اللي راح نتعرضوا لها في الفصل هذا اللي هو الفرض الثاني أو الاختبار. إذا راح نركزوا عن لا فوا باسيف إلى فوا أكتيف كما قلت، نركزوا على لا نوميناليزاسيون، ونركزوا على كيفاه نعمروا الجدول. هذا مهم ومهم جدا. إذا سوف أقرأ النص ثم سنجيب عن الأسئلة. الامتحان بإمكانكم تحميله من موقع ديزاد إكزام يعني امتحانات الجزائر. تدخلوا للموقع هذا وتخشوا السنة الثالثة متوسط الفرنسية، الفروض والاختبارات، ثم سوف تجدونه تقريبا النموذج الأول أو النموذج الثاني. 21 personnes ont été tuées، يعني 21 شخص ماتوا، et 30 autres blessés، 30 أخرين أصيبوا، dans la nuit، في الليل، dans la nuit de samedi à dimanche dans la région de Thiers, dans l'accident d'un autocar qui s'est renversé et fait une chute dans un ravin. يعني الكار تقلبت يعني وطاحت في كما نقولوا جرجوف أو طاحت في منحدر. Dans un ravin. L'accident s'est produit vers 2 heures du matin sur une route nationale reliant Thiers à Relizane، يعني الطريق الوطني اللي يربط بين Thiers et Relizane، à hauteur de la localité de Gertoufa. L'autocar s'est renversé et fait une chute dans un ravin, a déclaré le responsable de la communication de la protection civile, le commandant Farouk Achour. Le Parisien 25/3/2012. إذن les questions. Ce texte est هذا النص هو عبارة une fable خطأ، un conte قصة خطأ، une brève. إذن c'est une brève يعني اللي نلقوها في الجورنال المختصر، يعني الخبر المختصر اللي قادر يعطيك سؤال آخر يقول لك يعني عبارة على واش هذا الطبيعة تاعو، تقول أنت عبارة على article de journal. Choisis la bonne réponse. Ça y est, on a choisi. Deuxième, ce texte rapporte un méfait ولا un accident ولا un insolite. إذن c'est clair déjà راهي موجودة في النص un accident. C'est un accident. D'où a-t-on extrait ce texte؟ قالك منين جبنا النص هذا، يعني المصدر تاعو. المصدر هو موجود في الأخير لو باريزيان يعني من جورنال تاع لو باريزيان. هذا هو المصدر نتاع التكست هذا اللي راهو بين أيدينا. ريبون باغ فغي أو فو، أجب بصحيح أو خطأ. لي في دو سات إستوار سون إيماجينار، قالك الأحداث تاع القصة خيالية. سا سي فو باسكو الأحداث اللي نلقوها في لابغاف هي أحداث حقيقية يكتبوهن في الجورنال، يكتبوهن في لو جورنال. Il y avait trop de morts، يعني كاين ياسر ناس ماتوا. سا سي فري باسكو كاينه 21 شخص. سا سي فري. إذا الآن لو طابلو سي تري امبورطون، مهم لو طابلو راهو لابد أن التلاميذ يولوا يعرفوا يتعاملوا مع لو طابلو. كي يعني من، كوا ماذا، اكتبوها بالعربية إذا ما تعرفوهاش. أو أين، كون متى، كومون كيف. إذا كي يعني من راح نديروه الموجودة في السطر الأول 21 personnes ont été tuées. هذه هي الكي، هذه الكي الموجودة هنا، هذه هي الكي حتى بليسي. هذه تجي كي 21 personnes ont été tuées et 30 autres blessés. كوا يعني وش كاين، اكسيدون اي موجوده هنا اكسيدون، هذه كوا اكسيدون. او اين المكان، هنا المكان يعني كاين اساتذه يزيروا في الاجابه. انا مثلا هنا تقدر دير الاجابه هذه مقبوله، الاجابه تاع لا ريجيون دو تيارت هذه مقبوله. لا ريجيون دو تيارت هذه موجوده هنا، لا ريجيون دو تيارت هذه موجودة. وإذا كان حاب تدقق أكثر وأكثر تقدر تدير sur une route nationale reliant Thiers à Relizane، يعني في الطريق الوطني الذي يربط بين تيارت وغليزان. هذا المكان اللي وقعت فيه
القصة اللي رانا نحكوا عليها. كون متى هنا نقدر نديروا لا دات كافية جدا. متى لا دات فقط هنا كافية. إذا أردنا تحديد أكثر نديروا لا دات ونديروا سامدي دون لا نوي في الليل تاع سامدي ديمونش. هذه أيضا تحديد أكثر، يعني وقتها بالضبط سامدي ديمونش، وإلا لا دات تكفي. كومون كيفاش وقعت؟ كومون هاي كيفاش وقعت، هاي موجودة هنا ديجا. هاي كيفاش الحادثة وقعت. لوتوكار هذه وين سي رونفيرسي اي في اون شوت، يعني طاحت سقطت دون ان رافان. هذه كومون يعني كيفاه وقعت القصة. هنا رانا نكون قد انهينا الجدول. الآن نروح ننطلقوا للأسئلة الأخرى. مشكل. ننطلقوا للأسئلة. غوليف لو شون ليكسيكال دو مو اكسيدون. قال لك اعطيني 3 مو عندها علاقة ب اكسيدون. موجود في النص، موجود هنا تويي يعني اونتيتي تويي يعني ماتوا. كاينه بليسي مصابين. كاينه مثلا عندنا ايضا كلمة غوت طريق، باسكو لا غوت هو اللي يوقع فيه الاكسيدون. بروتيكسيون سيفيل الحماية المدنية، لأن الحماية المدنية يعني عندها علاقة بالاكسيدون. كي يجي الاكسيدون دائما نلقوا الحماية المدنية. إذا هذوما لو شون ليكسيكال، وتقدروا تراجعوا في الكراس لي شون ليكسيكال باسكو كي تجيكم في ليكزامان تقدروا تجاوبوا عليها. كونجوغ لي فيرب او باسي كومبوزي. قال لك صرف الأفعال في الباسي كومبوزي. في الباسي كومبوزي. الباسي كومبوزي لازم نولوا نعرفوا نصرفوا الافعال في الباسي كومبوزي. لازم نولوا نعرفوا نصرفوا لوكسيليير اتر، لوكسيليير افوار. لو بوس ا في اف ا اي تي. هذا الفيرب الاول. لو بوس ا في. لي ريسبونسابل هذه فيها شويه خدمه، باسكو الفيرب فيغ البارتيسيب باسي تاع الفيرب فيغ هو اف ا اي تي. لي ريسبونسابل نون ان او ان n'ont pas su, n'ont pas su. هذا البارتيسيب باسي تاع الفيرب سافوار هو su. participe passé تاع الفيرب savoir هو su. وكي يولي عندنا النفي لا نيغاسيون، كي يولي عندنا لا نيغاسيون نديرو لوكسيليير entre le et le pas. لوكسيليير هذا او ان سي نديرو بين النو و با. n'ont pas su. اذا انهينا لا كونجيغيزون. اكور يعني لاكورد، قلت لكم ركزوا عليها. لاكورد هذه تاع كيفاه نضيفوا اس، وقتها نضيفوا وقتها نضيفوا، هذه راهي مهمه ومهمه جدا. اكور سي سي نيسيسير لي بارتيسيب باسي مي اونتر بارونتيز، هذوما قال لك ديرهم لاكور. لي بيرسون بليسي اون تيتي ايفاكوي تولي ايفاكوي. او اكسون E de féminin et S de pluriel. علاه باسكو لي بيرسون راهي فيمينا، وهنايا راهي في الباسيف. وفي الباسيف لما تولي عندنا فراس في الباسيف لازم ديما نديرو لاكور. درنا الاو باسكو لي بيرسون راهي فيمينا، وديجا كلمه بليسي فيها الاو دو فيمينا. ودرنا الاس باسكو بلوريال جمع، اضفنا الاس. لا بوليس اي لي بومبيي سون فينو. هذا البارتيسيب باسي تاع الفيرب فونير ونضيفوا لها اس على باسكو بلوريال. ولما نصرفوا الفيرب مع اتر تذكروها المعلومه، لما نصرفوا الفيرب مع اتر ما ننسوش ديما البارتيسيب باسي نضيفوا له اس اذا كان جمع، نضيفوا له اذا كان فيمينا. اما لما نصرفوه مع افوار ما نضيفوا له والو. حتى لا يكون الفيديو طويل وطويل جدا. هذه الوضعيه الادماجيه في الحقيقه مش صعيبه. الوضعيه الادماجيه بامكانكم انكم تتبعوا النسق تاع النص وديروا وضعيه ادماجيه. ويا حبذا لو كان التلاميذ يديروا بعض المحاولات وخلوها في التعليقات، وان شاء الله انا راح نصوب المعلومات اللي راهي غلطه. يعني ما نبقوش كشاك فوا يعني تنتظروا ان الاستاذ هو يقوم بكل شيء. سهله، عندنا ان سيربون يعني افعى، وتروفي دون لا كلاس لقيناها في لا كلاس. une école à Biskra يعني dans une école à Biskra on a trouvé un serpent كذا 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 كذا. les conséquences النتائج peur et panique خوف يعني chez les élèves. une élève a perdu conscience قال لك طفل يعني فقد الوعي. تقدر انت تبداها مثلا قال le lundi 16/5/2014 un serpent عقرب a été trouvé dans la classe.
a été trouvé dans la classe. معليش أني راح نساعدكم شوي. قلنا نبدو بهذه. Le lundi كذا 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 un serpent لصقها فيها a été trouvé dans la classe dans une école à Biskra يعني في مدرسة في بسكرة dans une école de Biskra ce qui a fait peur يعني الشيء اللي يخوف ce qui a fait peur et panique chez les élèves نعاود قلنا le lundi 16 mai 2014 un serpent a été trouvé dans la classe dans une école à Biskra ce qui a fait peur et panique chez les élèves et il y avait même une élève qui a perdu conscience. إلى يعني شيء مختصر يعني في 3 أو 4 جمل في يعني حوالي 4 أسطر. إلى هنا نصل إلى نهاية هذا الفيديو. أرجو أنه قد نال إعجابكم وأرجو من الجميع مشاركة الفيديوهات والتفاعل معها حتى يتسنى للإخوة الاستفادة منها. إلى هنا نصل إلى النهاية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.